للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وما يبغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبعوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه أولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعد يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ألم تر الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من الكتاب لئن أخرجتم لأخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلوا لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروا ليولون أدبارهم ولا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد أحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا ما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم أخرجتم جهادا في سبيل ابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم ما أخفيتم ما أنتم يفعل منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يتقوكم يكون لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وتودون تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولم يوم القيامة يفصل بينكم والله ما تعملون بصير. قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقوم إنا براء منكم وما تعملون لله كفرنا بكم بيننا وبينكم العداوة والبغضاء بكم حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم نبيا أستغفرن لك وما أملك لكم من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. نسأل الله أن يجعل بيننا وبين الذين عادكم منه الله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروا وتقسطوا إليهم إن الله يحب المفسدين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجهم من يتولهم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن من الكفار فهن حل لهم ولا يحل لهن فآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكفار واسألوا ما أنفقتم للسماء أنفقوا ذلك حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترين بين أيديهن ورجلهن ولا يعصينك في معروف يبايعن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من آخركم ما يئس الكفار من أصحاب القبور. سبح لله ما في السماوات ما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص إذ قال موسى لكم إياكم من وجودنا وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم الله لا يهديكم الفاسقين إذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة بشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكاذب وجعل الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريد أن يدخلون الله بأفعال الله يتم نوره لو كره الكافرون هو الذي يرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبون نصر من الله فتحون وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم الحواري والأنصار إلى الله قال الحواري نحن رسول الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عهدهم فاصبحوا ظاهرين يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم بالكلمات ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس ما مثل القوم الذين كذبوا والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا تمنونه أبدا ما قدم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه إنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك رسول الله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم للنبي صلى الله عليه وسلم إلا إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فكفروا به على قلوبهم منافقون وإذا رأيتم تعجبك أجسامهم يقول تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم وعندهم على قبلهم الله أنهم يكفرون وإذا كذبوا تعالوا يسقطون رسول الله رؤوسهم إليهم يصدهم ويستكبرون سواء عليهم أستغفرنا أو لم تستغفروا يغفر لهم إن الله لا يحب الفاسقين وهم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون إن رجعنا إلى المدينة لنخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يغفر الله إذا جاء أجله والله خبير بما تعملون يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد على كل شيء قدير والذي خلقكم ومنكم كافر ومنكم من الله ما تعمل البصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم وحسن صوركم وللمصير يعلم ما في السماوات والأرض يعلم ما تسرون وما تعلنون الله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا بأنهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تحكم رسلهم بالبينات فقالوا وبشرين هذا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الكفروا ولن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لا تنبؤون ما عملوا ذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله وأنه الذي أنزلنا والله ما تعملون خبير يوم يجمعكم يوم الجمع ذلك من التغابن من يوم الله يعمل الصالحين يكفر عنه سيئاته ويدخل الجنة الذي من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها بئس المصير ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو أننا فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا إن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم إلى الله إنه أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم وأطيعوا أن ينفقوا خيرا لأنفسكم من يوق الشح فأولئك هم المفلحون
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه له ويغفر والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.